after my mother call with his brother Hamdi Yahya Najjar, there is a bomb and then a bomb which is more strong than the first one. The second bomb is very, very strong. More and more, more and more black around us. There is no suns, there is no clouds, and we can't see the sky. My mother said, Hamdi, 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 Hamdi. There is no Hamdi, and there is no his children, and there is no his wife. His wife at the morning of this accident was in a hospital. يحيى هو الكبير، هذا اللي عمره 12 سنة. My uncle's wife, Dr. Ala Amin Najjar, she's a doctor for the children. She treats children, and in a moment, her daughters and her sons, with her hand died. Yahya, Sidra, Luqman, Sadin, Rival, Jubran, all of them died between his hand. She left the hospital, walking on her leg, reaching to Qizan el-Najjar. دورنا في الركام النادي من حي يحيى يا ادم ردوا علينا يا عم، مين موجود ولا واحد. في جنبنا ملاصق فينا ابن عمي مأجر 3 محلات او محلين لبناشر. النار قايده في البناشر هذول. بحكم الدفاع المدني مد الخرطوم يطفي النار، لانه البيت حيتهالك من النار، محل مكوشوك. واحنا بنطفي تفاجأنا بانه اول جثه متفحمه. كملوا اطفاء على السريع وصرنا نطلع جثث متفحمه. ايوه خلاص يا ابو حميد. هذا المطبخ ادم؟ هذا الناجي الوحيد. موظف تبع الدفاع المدني بده يناولني جثه من الجثث الموجوده، هي تعرفت عليه واقفه جنبي، قالت هذه رفال اعطيني اياها. شوف بعفويتها كأم، على اساس كلمه اعطيني اياها على اساس انه هي حيه تحطها بين ايديها، هي طبيبه اطفال. شوف اللا شعور عندها انه هي طلبت تاخذ بنتها تضمها لحضنها وهي ما ناسيه انه بنتها متفحمه قدامها. ايش عليك؟ بدي اضل افكر في سماح وسهر الحمد لله. نقلنا اخذنا الاطفال هذول المتفحمين ونقلناهم على مستشفى ناصر، وجبتها معايا الدكتوره معايا، صارت ما بين الموتين، ما بين الناجي الوحيد من اولادها، ما بين زوجها اللي ما بين الحياه والموت، والله يصبرها ويصبرنا يا شيخ.